عسلامة الناس الكل. اليوم كي قمت لقيت برشا des articles و des pages وكلهم هابطين اللي انا مريض، وحبيت نوضح شوية الحكايه، courbatures وكل شيء. اما par contre جاو service de dépistage للدار، عملت تحاليل و négatif على الكورونا، donc الحمد لله ربي ما فماش كورونا. Par contre يلزمني نقعد نرتاح quelques jours. نوضح شوية الحكايه. صحيح اللي انا مريض، سخانة جمعة كاملة ما بين 38.5 و 39.5، برشا كحة، insuffisance respiratoire. نرتاح شوية le temps اللي واحد يرجع في forme ويرجع بدنه ينجم يقاوم كان لا قدر الله فما حاجة منا ولا منا. نحب نقول لكم حاجتين اخرين très importantes. اليوم نجم نقولوا عيد ميلاد تونس، عيد الاستقلال. اليوم أعز cadeau نجم نعملوه لبلادنا هي نستحفظوا عليها ونستحفظوا على أولادها الكل. Et pour ça نحاولوا نشدوا ديارنا le maximum، on limite les sorties le maximum، on limite le contact مع عباد اخرين ال maximum. توا في الحرب هذيا الكرة عنا، الكرة vraiment عنا. صغيرة بلادنا، صغيرة وقاعدة تقاوم كيف ما تنجم. برشا عباد تشوفهم يتشكيو من تونس كل شيء، راهو معناتها ما نشكيوش من بلادنا. بلادنا صغيرة، بلادنا قاعدة تقاوم كيف ما تنجم. الطب في بلادنا قاعدين يقاوموا كيف ما ينجموا، يعملوا في خدمة كبيرة، يلزمنا نقفوا معاهم. وقد ما احنا توا باش نشدوا ديارنا و on va respecter les mesures هذوما اللي تخذاو وال confinement، قد ما les dégâts dans 15 20 jours باش يكونوا خفاف. Donc اللي قاعد نعملوا فيه توا باش نشوفوا ال résultat نتاعو dans 20 jours. والحمد لله يا ربي نتسميو توا معناتها en avance، les mesures اللي خذيناهم نتسميو خذيناهم على بكري، ويلزمنا نكملوا هكا قد ما باش ناخذوا الحكاية معناتها au sérieux، قد ما بقدرة ربي dans 20 jours، un mois، les dégâts seront limités. فما حاجة أخرى زادة importante نحب نقولها لكم. اليوم فما un grand téléthon. الكورونا كيف ما قلت لكم عيد ميلاد تونس، donc نجموا يظهر لي كل واحد يعمل un petit cadeau، كل واحد اللي نجم يتبرع يتبرع باللي نجم، نعاونوا كيف ما نجموا والكلنا مع بعضنا، وربي يحمي تونس وربي يحمينا الكل، وإن شاء الله نخرجوا سلامات من الأزمة ذي ومن ال pandémie اللي قاعد يتعدى بها العالم الكل. Sinon merci، merci beaucoup على ميساجاتكم. ريت برشا ميساجات محلاهم: نضال ان شاء الله لاباس، نضال ان شاء الله ربي معاك، نضال ذاك ربي تستاهل، ربي تحفيك، ان شاء الله تموت بها الكورونا. فما برشا حاسيلو، فما برشا ميساجات حلوين. Merci beaucoup، يعيشكم ونبوسكم برشا.